السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناتكم محمد ادم. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد علي محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. هذه البورش عجبتني، دايرين خوتي دايرين فيها الخريطة انا هنا وين نسكن، هاي لي هنا وين نسكن la Schwarzwald. ودوكا راني هنا، انا هنا في اوفنبورغ، هنا اورتنبرغ اورسباخ جيجنباخ. المهم خوتي الله يبارك ما شاء الله. وكما دائما نبداو هاوليك العمود تاع الكهرباء تاع الشحن السيارات الكهربائية كما راكم تشوفوا. كاين خطره شفت واحد وليد حومتي الله يبارك، تحية ليهم، داروا une pompe هكذا ثاني بغا باش في البويره الاخضر. افتح هكاش صبرت شو نضربوا عليها طله. الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم خاوتي تايكان في الشباب وفي البنين، الله يبارك ما شاء الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. المهم خاوتي قعدوا معنا، رانا هنايا في بورش في مدينة اوفنبورغ. قعدوا معنا خاوتي ودوك نكمل لكم التصوير. صلوا على رسول الله. عدنا والعود احمد، صلوا على رسول الله. جينا لهذه الغول هذا، الله يبارك ما شاء الله، هات نضربوا عليه طلاق. اللهم صل وسلم. ديازان هذا ما يدخلش للجزائر، اولا وقبل كل شيء ما يدخلش للجزائر ديازان. وما تقولوليش علاش راك تصور الحاجة اللي ما تدخلش للجزائر، لانه كاين ناس تتبعني عايشين في اوروبا وماذا بهم يشروا السيارات، وكاين ناس بزاف يقول لك دير لنا بورش، كل واحد واش يقول لك. ما كان في الشباب الله يبارك، ربعه بواقات خويا العزيز من تحت. هذا وين جينا من كرة القدم خوتي، راني عيان ميت بصح قلت والله غير نروح نصور لهم. المهم الخريده هذه شحال شابه، بورش ماكان S diesel، 104,000 كيلومتر، 258 PS، 2017، والسعر 44,000 اورو، 880 مليون جزائرية، 44 مليون مغربية، و 132 مليون تونسية. صلي على رسول الله، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله. نجو لهذه الخريده الزينة هذه ثاني خاوتي، زيد صلي على النبي تربح، اللهم صل عليك يا رسول الله. الشبوب والهبوب يا حبيبي، صبت الشتاء ودوكا حبست، سبحانك يا ربي. يا حبيبي يا خويا، الله يبارك، مذنب حبيبي بورش يا قلبي. 911، الناس اللي يعشقوا 911 Carrera S، هاي ليك يا صاحبي، ليك الضو، ليك شوف شوف، يا قلبي، اللهم صل عليك يا رسول الله. ورتو نشوفوا السومه تاعها، بورش 911 Carrera S cabriolet، 46,000 كيلومتر، 450 PS، 2022، والسعر 161,000. اصبر تشوف نقول لكم كيفاه. 161,000، 161,000 حب يقول زوج ملاير، 16 16 32، 3 ملاير و200، هذا كي صرفنا على 20، هي تجيك وحده 3 ملاير و400 مليون، و160 مليون مغربية، و450 مليون تونسية. يا قلبي اضرب على قلبك، 911 S Carrera يا قلبي. صلي على النبي تربح، ونروحوا للسيارة اللي قدامها، اللهم صل وسلم عليك يا رسول الله.